هاي المقشرة بالماي غرقت، شفتيها غرقت بالماي، وهاي الما مقشرة هم راح نذبها بالماي، شوفي ما غرقت، القشر حافظ عليها ما خلاها تغرق. فهكذا الحجاب يحافظ على البنت، ما يخليها تغرق في عالم الدنيا. هكذا الدين ستر للبنت، ما يخليها تغرق في عالم الدنيا مثل هواي بنات غرقا في عالم التواصل وفي عالم الفيس وفي عالم الانستغرام. فالحجاب هكذا يحافظ على البنت وعلى عزتها وكرامتها وسمعتها وسترها. سلام يا مهدي يحكي لي قصدك وينهي كل يا شخصي.